السلام عليكم حبيباتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا في افضل حال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديالنا اليوم وصفه جديده، وصفه مضمونه ومجربه 100%، رائعه جدا للتخلص من الام الراس، الام المفاصل، كذلك الحمى الشديده، كذلك ما شاء الله كتقوي المناعه بواحد الطريقه عجيبه. نساء ورجال واطفال كذلك كل شيء يقدر يستعمل هذه الوصفه هذه، مع وصفه اخيره غنشاركها معكم لتعقيم البيت والفراش والملابس باذن الله. داكشي علاش تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش ما تزقلوا حتى شي حاجه ان شاء الله. وقبل ما نبداو الفيديو ديالنا كيف ما العاده، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، حتى نتوما صليو على نبينا في لي كومونتير باش ان شاء الله يكون الاجر ليا وليكم بحول الله. واكيد ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم نوصلوا هذا الفيديو ان شاء الله لاكبر عدد من اللايكات، لانها وصفه كتستاهل مليون لايك. صراحه شاركت معكم من القلب، كنتمنى ان شاء الله توصل لقلوبكم وما تبخلوش عليا من اللايكات ديالكم. وما تنسوش اكيد مشاركه هذا الفيديو مع الاحباب والعائله والناس اللي مراد، الله يشفي جميع المسلمين. كيف ما كنقولوا النيه ابلغ من العمل، ويكون لكم باذن الله الاجر والثواب باذن الله. اول حاجه بالنسبه للوصفه الاولى غنستعملوا البصل الاحمر. هنا عندي جوج بصلات متوسطات الحجم، بصل احمر ضروري البنات، ماشي البصل العادي داك الابيض ولا الاصفر، خاصو ضروري ما يكون البصل الاحمر، لان هذا البصل الاحمر هو اللي فيه الفوائد عديده جدا بالنسبه للناس اللي كيعانيوا مشكل ضيق تنفس، كذلك الناس اللي كيعانيوا من هذا المشكل ديال الفيروسات، كيقوي المناعه بواحد الطريقه عجيبه. البصل الاحمر دخلوا قراو عليه وغتشوفوا الفوائد ما شاء الله بالنسبه للمناعه، اشنو كيدير فيها البصل الاحمر وكيفاش ما شاء الله كتقوى سبحان الله. غادي نتاخذوا هكا كوكوط ولا شي اناء فاش غادي نطبخوا مزيان هذا البصل ديالنا، اي حاجه بغيتو. انا هاد الكوكوط هذه مخليها فقط لهاد الوصفات ديال تعقيم البيت. راكم عارفين كنا مع هاد المرض هذا ومع هاد الشيء اللي حنا فيه، ضروري ما مره على الاقل مره في السيمانه كتعقموا البيت ديالكم، لابد. الوقايه خير من العلاج كيف ما كنقولوا. مخليها خصيصا لهاد الوصفات. صافي غادي ندير دوك جوج بصلات يكونوا مقطعين باحجام اللي هي يعني عشوائيه، ماشي بالضروره تقطعوها بكميه متساويه ولا بقطع متساويه. صافي وغادي نوضع هنا الماء مغلي على هذاك البصل ديالنا، وغنخليوه على نار مهيله يطيب مزيان، وغنضيف ليه المكون الثاني اللي هو نجمه الباديان. الباديان معروف جدا البنات، اللي عنده اي اسم اخر عافاكم كتبوا لي في التعاليق باش هكا اللي ما عرفش الاسم ديال نجمه الباديان يعرف باسم اخر. نجمه الباديان من اروع ما يكون بالنسبه لتقويه المناعه، قتل الفيروسات ما شاء الله، كذلك كتخلصك من الام الراس، من الحمى الشديده ما شاء الله. مكون الناس بزاف ما عارفينش بالقيمه ديالو وبالفوائد ديالو، خصوصا في هذه الفتره اللي كيدوز منها العالم دابا. حنا محتاجين بحال هاد الاعشاب او بحال هاد المكونات لتقويه المناعه ديالنا، وكذلك كتساعدنا بزاف باش كنتخلصوا من هذا المرض تماما. هنا عندنا 4 ديال الباديانات على هذا الشكل هذا، غادي نوضعهم في هذا الكوكوط ديالي مع داك البصل والماء مغلي، وغادي نضيف ليهم القرنفل او لا المسمار المعروف بالقرنفل، اللي هو رائع جدا للجهاز التنفسي، كيعاوننا بزاف في تقويه المناعه. فايت لي شاركت معكم واحد الوصفه كذلك فيها القرنفل، غنخليها لكم في صندوق الوصف الناس اللي مازال ما شافوهاش، حتى هي بالنسبه لهاد الامراض هادو وهاد المشاكل اللي كنعانيو منهم دابا. صراحه هاد الوصفات جربوهم على حسابي وعلى ضمانتي الشخصيه. غادي نخلي هادشي يغلى مزيان في الكوكوط تقريبا واحد المده ديال 15 دقيقه، وغندوزو للوصفه الثانيه بما طابت لنا الوصفه الاولى. هاد الوصفه كتصلح لتعقيم البيت، كتخليش انتشار العدوى نهائيا في البيت، كنعقموا بها الملابس عفوا الفراش، كنعقموا بها كذلك البيت ديالنا، الهواء كتعقم لينا الجو، سبحان الله رائعه جدا. هنا عندي اوراق الكاليبتوس، اول مكون. اوراق الكاليبتوس معروفين وموجودين عند اي عطار او عند اي عشاب، تقول يعطينا اوراق الكاليبتوس غيعطيهم لكم. اوراق الكاليبتوس معقم رائع للبيت، صراحه ما خصوش يخطاكم دابا من اي بيت، ما خصوش يخطا هذا المكون هذا. غادي نوضع واحد الكميه اللي هي معقوله تقريبا واحد 2 دراهم من الكاليبتوس، من اوراق الكاليبتوس، وغنضيف لهم المكون الثاني اللي هو الشيح. بلا ما نحتاج نهضر على هذا المكون الرائع اللي بلا حتى شي حاجه، بلا لا قدر الله هاد الامراض، بلا حتى شي حاجه، معروف علينا حنا كمغاربه كنطهروا او لا كنعقموا البيت ديالنا
بالشيح رائع رائع وممتاز لتعقيم الملابس، واي حاجه بغيتو تعقموها فهو رائع جدا. واكيد اكيد ما تنسونيش من اللايكات ديالكم والتشجيعات ديالكم ليا، نوصلوا الفيديو ان شاء الله لاكبر عدد من اللايكات باش يوصل اكبر عدد من الناس وكلشي يستافد وتعم الافاده باذن الله. واي واحد بغى يدير الوقايه لنفسه لعائلته يستعمل هاد الوصفه هذه كوقايه وخير من العلاج كيف ما كنقولوا. دابا الوصفه الثانيه درت الماء مغلي على هذاك الاوراق الكاليبتوس والشيح ونخليهم يغلاو مزيان مزيان على نار اللي هي مهيله. هاد الوصفه هذه كنظن بزاف الناس غيكونوا عارفينها وكاينين الناس ما غيكونوش عارفينها، اللي هي هاد الوصفه المعقمه الرائعه الرائعه جدا لقتل العدوى وقتل انتشار العدوى تماما وقتل البكتيريا اللي كيكونوا في البيت ديالنا. راه سبحان الله رائعه وطبيعيه، وجربوها على ضمانتي الشخصيه، واي واحد جربها يرجع عندي التعاليق الوصفه الاولى ولا الوصفه الثانيه، يرجع عندي التعاليق ونقرا جميع التعاليق ديالكم. هنا بالنسبه للوصفه الاولى اللي فيها البصل والباديان والقرنفل، ها هي طابت لينا مزيان. من بعد ما داك البصل كنحسوا به صافي طاب وطلق لينا داك اللون مزيان في الماء، صافي غنزول هذاك الباديان والقرنفل من الوصفه، ما غنخليهمش في الوصفه كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. تاخذوا شي صفايه على هذا الشكل هذا وغنحيدوا هاد الباديان والقرنفل بعد ما طلقوا جميع الفوائد في الماء، يعني راه جميع الفوائد ديالهم حنا راه موجودين في داك البصل وفي داك الماء، صافي ما غنبقاش نحتاجوهم. لان هاد الوصفه هذه غادي نطحنوها باش نحصلوا هكا على واحد المشروب او لا واحد لا سوب او لا صوبه اللي غتكون زوينه ولذيذه لذيذه، غادي نتحمقوا عليها بدون بهارات بدون حتى شي حاجه، غيعجبكم المذاق ديالها وما شاء الله رائعه في تقويه المناعه. غتحسوا بالجسم ديالكم قوى، غتحسوا براسكم نشيطين في اليوم ديالكم، غتحسوا باللي بزاف ديال الحوايج تبدلوا في الجسم ديالكم سبحان الله. صافي على هذا الشكل هذا من بعد ما زولت هذاك الباديان ديالي والقرنفل غنخلي هذه الوصفه هذه على جنب حتى تدفى واحد شويه باش هكا نطحنوها في المولينكس وما تخسرش لينا المولينكس ديالنا، نخليها على جنب تبرد. ونوزل الوصفه الاولى كيف ما كتشوفوا معايا بدا كيطلق هذاك البخار، انا راه كنشم ديك الريحه كنبغي نحماق عليها، راه ما يمكنش ديك الريحه شحال غزاله ديال الكاليبتوس والشيح ما غاديش تسخاو بها نهائيا. هاد الوصفه هذه تستعملوها يوميا قبل ما تنعسوا في الليل، تعقموا بها البيت ديالكم مزيان مزيان مزيان، يكون اكيد نوافذ مفتوحين وتعقموا البيت مزيان مزيان مزيان، ومن بعد تسدوا النوافذ ديالكم وغادي تشوفوا ما شاء الله تعقيم كيفاش داير. ديروا دائما في بالكم بلي اي واحد عنده المناعه طالعه ما شاء الله، عنده المناعه قويه، كتكون الاصابه ديالو بالمرض او الاصابه ديالو بالعدوى قليله جدا، وحتى الاعراض ديال المرض ما كيبانوش عليه بزاف وما كيحش بالمضاعفات ديال المرض. لذلك كنوصيكم ثم كنوصيكم وكنوصي نفسي بهاد الوصفات اللي كيكونوا كيقويوا المناعه، كيعقموا لنا البيت، كيديروا بزاف ديال الحوايج طبيعيين. شوفوا معايا هنا كنعقم البيت ديالنا بهذه الطريقه هذه، كديروا بحركه دائريه باش هذاك البخار كيخرج لنا من الكاسرونه. من بعد ما صافي غلى مزيان وطلعت لينا هذيك الغليه كيف ما كنقولوا في هذيك الكاليبتوس والشيح، صافي وغادي نبخروا بها الدار باكملها، يكونوا الشراج مفتوحين باش هكا ما نخنقوش الدار وما نزمتوهاش. ومن بعد اكيد من بعد ما نعقموا الدار ونساليو نسدوا النوافذ ديالنا. هاد الوصفه هذه ديال التعقيم من الاستعمال الاول غتحسوا بواحد الطاقه ايجابيه في البيت وواحد الهدوء ما شاء الله في النفس ديالكم، وكذلك واحد الريحه غزاله في البيت ديالكم. اما بالنسبه للوصفه اللي هي عباره عن شوربه ديال البصل ديالنا اللي حضرناها بهذيك الطريقه العجيبه، ما تضيفوا فيها لا توابل ولا ملح ولا حتى شي حاجه، من بعد ما تعشاو بالليل وتكملوا الوجبات ديال النهار ديالكم وتبغيو تنعسوا، اخر وجبه تاخذوها هو هاد الحساء او هاد الشوربه ديال البصل بدون بهارات كيف ما قلت لكم بدون اضافات. غادي تاخذوا واحد الزلافه يعني واحده فقط قبل النوم، ولا بد ما تتبعوها بالطريقه اللي غنقول لكم دابا بالضبط، يعني تشربوها بالليل وتمشيو تنعسوا تغطاو مزيان، يعني ما تعرضوش نهائيا للبرد بصفه اللي هي نهائيه، ودائما تشربوا الحاجه اللي هي دافيه، حاولوا تشربوه هو دافئ ماشي بارد. نتمنى ان شاء الله الفيديو ديال اليوم ينال الاستحسان ديالكم ويجربوا اكبر عدد من الناس، واكيد الناس اللي مرض الله يشافيهم واللي ما مرضش الوقايه خير من العلاج كيف ما كنقولوا. الله يشافي جميع المسلمين، ونتلاقاو فيديو جاي بخير وعلى خير. بوسه كبيره لكم، باي باي.